الفضل العباس وعلى المستشهدين بين يديه وعلى أخواتك المسليات المظلومات من بلد إلى بلد تشفى زينبا فاز من اعتصم بكم وأمن من لجأ إلى حصنكم يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما ديار تذكرتم الزانها فرويت بالدمع أطلالها بنفسي كراما سخت بالنفوس بيوم سخت فيه أمثالها بنفسي كراما سخت بالنفوس بيوم سمت فيه أمثالها وخفوا سراعا لنصر الحسين وقد ألقت الحرب أثقالها ترى أن بالموت طول الحياة فراحت تسابق آجالها إذا أبيد بسيف العدا ونال السعادة من ولم يبق للصدق من ناصر فلاقى من الحرب أهوالها بنفسي فريدا أحاطت به عداه وحسينا عداه فجاهد أبطالا ويرعى الوغى وخيام النساء فعين لهن وعين لها إلى أن هوى فوق وجه الثرى وإماما وزلزلت الأرض زلزالا رأى الناس أوتادا زلزلت فمادت فلم يسألوا تراهم على الأرض مثل النجوم مع البيض والخسف قد فهم كالأضاحي تمر الرياح عليهم وتسكن
أصحاب أذية والخطب الأذى وشيلت رؤوسهم بالرماح. اليوم وشيلت رؤوسهم بالرماح. ألا شلت يدا كل من شاء وما للنساء ولي سوى عليل يكابد أغلالها لأصحاب الغيرة. ونادى مناد لآل الرحيم يريدون للشام إرسالها بكين وأعون كل العويل فلم يسمع الخام جئنا نمشي لكربلاء ضيعينها بها زينب قالوا يسرنا يا السراء ولا واحد فزايا وشال حاضرونها صاروا رضا وياي. جينا نشهد وانا فاضل وجينا نشهد وانا فاضل وقايا ما تدلون الشريعة وينها وبس اشوفها والعتاب ينهزون وذروا فاضل على النخوة يجون عذر حق يقول ما اقطع السنون وحال ما يلجي الموت بينا وبينها. وجينا نشهد كربلاء عليها العزيز نقول هاي الرجال وين حرمة زينب يا زينب يا زينب من يصيح يا أمير المؤمنين يا أبا الحسن يا حاضر الشهداء مثل اليوم زينب غريبة يمك إلى بالحضانة حرمة زينب يا زينب يا زينب يا زينب صوتا يا زينب يا زينب يا زينب وحرمة زينب بإشماط ضمر ذنب فرجت الحسين ومسلمينها ويشكر زينب أنا مشيت درب الماء مشيت ما مشيت وجدت على خيرها فقير. اخواني اذا واحد يسمعكم كلمه مو حلوه ما ودكم تشوفونه ما ادري اقول له ما اقول المراه قلت بالمقتل زينب بعينها رأت ما فعله الشمر بأخيها الحسين وما فعله سنان وما فعله الأعداء. واليوم جابوا زينب من بعد الظهر من كربلاء
وصلوا بها إلى أطراف الكوفة. تقول أنا مشيت درب ما مشيت وشتان خير رافقت فويا من جلة الوالي نخت يا ابن أم شبوالدي واذكر وصيته يا اخويا سوالدي واذكر وصيته. بعد يا امير المؤمنين انقلت خويا يضربوني العذر لك سيدي يا ابا الحسن. انقلت خويا يضربوني وانقلت خويا يشتموني انقلت خويا يضربوني وانقلت خويا يشتموني ومن الضرب ورمى يا نمتاني حيدر يا ابويا ما تجيب سيد هذا الكلام يعلمه لكن انتم بدكم تحدثوا شيعتنا بما جرى علينا. حيدر يا ابويا ما تجينا والشوف شنو صار فينا. يا ابويا ترى وين الشتاء واحنا وين الذي يظهر علينا ويوصل لعين حامل ضيعنا وانشال ما يعرف ويننا نطي العلامة السابقة العلامة السابقة بالضبعانة ويسرع مقلوعة ويمينة تعالوا بالعمد راسه فاضفينا يقول له يلي جبتنا من المدينة خلافك يا ابو الغيرة لحق يا ابو فاضل عليا يجاوب ابو فاضل ما جاوب لسان الحال يقول علي تعب بين ياسين علي يا خيت وين راسي وين داير خويا يصعب علي راحت سبيل يا زينب ويتولى امركم ويل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين